አብልዕሊ ህዝብ ትግራይ ዝተወልዐ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ንምምካት አካሎም ዝኸፈሉ ተጋደልቲ ዝሓዘት እያ ማሕበር ፍረ ቃልሲ አካል ጉዳት ሰራዊት ትግራይ እዛ ማሕበር ውጋእ ተጋደልቲ ንምሕጋዝን እግሪ ንምትካልን ዓሊማ ከም ዝተበገሰት አቦ ወንበር ማሕበር ፍረ ቃልሲ ተጋዳላይ መኮንን ወልዳ ይገልጽ። ማሕበር ፍረ ቃልሲ ዝተመስረተሉ ዕላማ እዛ አካል ጉዳት ተጋዳላይ ብዝተወደበ መንገዲ ዘለዎ ባህግን ድሌትን ንምግሃድ ቁጠባዊ ዓቕሙ ንምብራኽ ካብ ተጸባይነት ንምውፃእ ብሓፈሻ ንዘለዎ ማሕበራውን ኢኮኖሚያውን ጸገማት ንምቅላል بعرس توجس أز مسرتها محبرية. محبر فرق علسي أبصرح تنقدن ما أدنى مفار علما كم استبجسات جلسة تجارلاي مكونن زحازة علما جهود نمجوار متى خاخ توت كم استدل ويرد. صراحة ما أدنى مسلات كم إكسكافاتر نايورك محسوب ماشين نزم ماشين زيز عن قصاص عبي جنراتن كالوت ناوتن زدل بمخانو زتقلبو كابيتال قال لي لا يخونن. إذا بروجكت المفصل مالتون نابصرح نمتاو لعلي 10 مليون برياد لي. يخون انبر ازمتن كابيتال بأبالات محبر فرق قالسي أكل قول أستراوي التقراي مشفان سلزي تخاله نزاقات إموزل لحضرات بجت المقراف زعلمه ناي تيليتون بروغرام حبرت نلمعات بزبل ماري حساب نميازي حمشته كلتشحن 17 عام تمرت عمنا روزار نصار هوتيل أدالو يركب أبالات محبر فرق قالسي أكل قولات كابت صباينت نمنقاف أبتستدالو متاخا خبئتوت قدسات كساتو فسويعم منقسي يخون زي منقساوي كل أكل نعنا خحجزنا أو زي تدالي زلا معلتي بزي أكاونتي تدالي زلا أتاو قولكم نحجزنا لو أنا نقرب مالتي بزح حكمنا زي رخا وجنون علينا حكمنا نركا بزح حكمنا زي رخا علينا السن مبالون بستخالكم عظمي كله بقى كله ودسه حلنا زلوا بتشا كحجزنا بخورنا تحساسه اسكاوز أخيدهم حكمنا زلهم ساعات علونا السيلس كأخذ بنرفن بخالين تشجروا أفتخذ ساعات جزيت أو مجلس زجبر زلل زي ترخوا أولاد اللونا سنة لبناور أكلون سجم سلزلنا كلهم دياسبران فتت تجرين حجزنا